8 أجهزة منزلية تعيق اتصال الواي فاي وتضعف جودة الإنترنت في منزلك. السلام عليكم وأهلا ومرحبا بكم في قناتي أعرف واستفيد. لطفا قبل أن نبدأ فلا تنسوا أن تدعمونا بلايك أسفل الفيديو حتى يصلكم كل جديد أولا بأول. من منا لم يتعرض مطلقا لمشكلة الاتصال الرديء بالإنترنت أو الواي فاي في المنزل؟ في بعض الأحيان تنشأ المشكلة في إعدادات جهاز التوجيه أو بسبب الخدمة السيئة التي تقدمها شركة الإنترنت، ولكن في معظم الأوقات ينشأ الاتصال الواي فاي السيء بسبب أشياء أو أثاث معين لدينا في المنزل بالقرب من جهاز التوجيه أو أجهزة الكمبيوتر الخاصة بنا، وسوف نعرض عليكم بعضها. تابعونا. الأسطح المعدنية والأثاث. المعدن هو موصل قوي، مما يعني أنه يمتص الكهرباء، نظرا لأن الواي فاي لديك يطلق الموجات الكهرومغناطيسية، فإن أي سطح معدني أو جسم في منزلك سيمنع انتشار الموجات. لذلك إذا كنت تريد أن يعمل اتصال الإنترنت الخاص بك دون مشاكل فمن الضروري وضع جهاز التوجيه بعيدا عن المعدن. الطوب وحجر الجدران. توقف بعض أنواع الجدران إشارة الواي فاي، ومن بين المواد الأكثر شيوعا التي تمنع موجات الاتصال هي الرخام والإسمنت والخرسانة والجص والطوب. هذا يفسر لماذا في المنازل المكونة من طابقين عادة ما يعاني الناس من ضعف الاتصال بالإنترنت في أحد الطوابق. ولإصلاح ذلك ضع جهاز التوجيه في منطقة مفتوحة وبعيدا عن الجدران. المرايات. المواد التي تتيح لنا رؤية انعكاسنا في المرايا تعكس أيضا الإشارة الصادرة عن جهاز التوجيه. هذا الشيء بمثابة درع مما يجعل اتصال الإنترنت يرتد، فعندما تكون هناك مرايا بالقرب من جهاز التوجيه فإن ذلك يمكن أن يجعل قوة الإشارة بطيئة وغير مستقرة. الثلاجات والغسالات. كقاعدة عامة فإن الأجهزة الكهربائية التي تحتوي على أنابيب تدوير المياه فإنها ليست جيدة لإشارة الواي فاي، حيث يمكن للمياه الاحتفاظ ببعض الطاقة من الموجات اللاسلكية، مما يؤثر سلبا على جودة الاتصال بالإنترنت. أضواء الكريسماس. يمكن أن تكون أضواء شجرة عيد الميلاد الملونة مثلا سببا لضعف إشارة الواي فاي في المنزل، وذلك لأنها لديها رقائق متلألئة تولد مجالا مغناطيسيا يتفاعل مع الموجات الكهربائية الصادرة عن جهاز التوجيه الخاص بك. أجهزة مراقبة الأطفال. هذه الشاشات تولد تشويش بقدر 2.4 جيجا هرتز مثل الواي فاي، وعندما ينقل جهازان أو أكثر نفس التردد فإنهما يستخدمان الهواء لإرسال بياناتهما بدلا من إرسال الموجات، كما هو الحال في حالة الاتصال اللاسلكي، على الرغم من أن أجهزة مراقبة الأطفال تتطلب عادة اتصالا بالشبكة لتعمل بشكل صحيح، لذلك تجنب وضعها بالقرب من جهاز التوجيه. الطائرات بدون طيار. تعمل الطائرات بدون طيار أيضا بتردد 2.4 جيجا هرتز، ولكن ليس كل نماذج تولد هذا التداخل، فكل هذا يتوقف على كمية الطاقة التي يحتاجها كل نموذج. الميكروويف. هذا هو جهاز آخر يحتوي على طيف تردد مماثل للطيف الذي تستخدمه شبكة الواي فاي. إذا كان لديك جهاز توجيه بالقرب من الميكروويف فارفعه إلى مكان أعلى من مستوى الميكروويف، هذا سوف يقلل بشكل كبير من التأثير السلبي الذي سيحدثه الميكروويف على الاتصال بالإنترنت. كيفية تقوية اتصال الواي فاي الخاص بك. هناك تدابير مختلفة يمكنك اتخاذها لتحسين اتصالك بالإنترنت في المنزل، ضعها في اعتبارك إذا كنت تعاني باستمرار من ضعف الإشارة. أولا، استنادا إلى العناصر المذكورة أعلى، اختر المكان المناسب لوضع جهاز التوجيه الخاص بك. ثانيا، أبقي جهاز التوجيه الخاص بك محدثا. ثالثا، اشتري كابل هوائي قوي. رابعا، قم بتشفير شبكة الواي فاي وحمايتها بكلمات مرور قوية لا يمكن تخمينها بسهولة. خامسا، اشتري موسع واي فاي. سادسا، حاول فقط استخدام آخر وأحدث أجهزة الواي فاي. سابعا، عادة ما يقدم النطاق العريض الذي يعمل بسرعة 5 جيجا هرتز اتصالا أسرع بكثير من الآخرين. ثامنا، يمكنك إعادة تعيين جهاز التوجيه إذا ظهرت أي مشكلة. هذا الإجراء سوف يمحو ذاكرته وسيمكنك من تثبيت التحديثات.